ازيكم يا شباب؟ ازيكم يا اجدع واجمد شباب وشابات في الدنيا؟ مسلسلنا بيبدأ بسيد سونج اغنى راجل في المدينة، وهو قاعد يتكلم مع زوجته عن جوليا بطلة حكايتنا وحفيدتهم اللي بيدوروا عليها بقالهم 20 سنة. ومن المساعد اللي كانوا كلفوه يدور عليها بيعرفوا انها حاليا متجوزة لكن مش سعيدة في حياتها، وده لانها بتتعامل من جوزها واهله ولا الخدامة. وفي نفس اليوم ده بنشوفها وهي راجعة للبيت، واول ما بتدخل لاوضه تشاو جوزها علشان تصحيه بتتفاجئ انه بيخونها مع بنت اسمها سوزي. ولما بتقوله ازاي يعمل فيها كده فبيقول لها انه خلاص زهق منها وعايز ينفصلوا، وبيكون فاكرها هتعترض وكده، لكن بيتفاجئ بيها بتقوله في داهيه اشبع انت وسوزي ببعض. وبتلاقي على سوزي بانه ما خانهاش معاها من جمالها ولا حاجه، انما طمعان في فلوسها. ولان ما عندهاش مكان تروحه بتنزل تقف جنب شركه عقارات وبتقف تعيط على حظها، وبيكون جدها وجدتها جايين علشان يشوفوها. ولما بيشوفوا حلتها دي بيستحلفوا لا ينتقموا من تشاو على كل دمعة نزلت منها. وبتكون جدتها عايزة تنزل تواسيها وتعرفها هويتها الحقيقية، لكن الجد بيكون ليه رأي تاني، وبيكون شايف انهم لو راحوا قالوا فجأة كده انهم اهلها وهي عايشة السنين دي كلها على ان ما عندهاش حد، ممكن تخاف وتفتكر انهم نصابين ولا حاجة، وبيتفق معاها يتقربوا منها واحدة واحدة. ولأن شركة العقارات اللي واقفة تعيط قدامها ملكهم، بيتفقوا مع المساعد ينزل يمثل عليها إن الشركة كانت مقررة تكسب حد فيلا، وإن هي صاحبة الحظ، وبيديلها واحدة في أغلى حي سكني في المدينة. وفي اللحظة دي بتخبط في شخص بالغلط وبيقع على الأرض، فبيقف يرخم عليها وبيكون مصر تدفع له 10,000 تمن البدلة اللي اتوسخت. وفي نفس الوقت ده بيقع عليهم رزمة فلوس ما بيكونوش عارفين هي جاية منين، فبتقول له ياخدها ويسيبها تمشي، لكن بيرفض وبيقول لها انه كده كده هياخدها وفوقيها هتدفع له 10,000. وبيكون هيتجرأ ويضربها، لكن مساعد جدها بيجي وبيضربه وبيخلي الامن يطردوه بعد ما بياخد منه الفلوس، وبيديها لجوليا اللي بتكون واقفة مش فاهمة اي حاجة. ولما بتعرف انها كسبت ما بتصدقش نفسها من الفرحة، وبتفرح اكتر لما بتعرف انها كمان مفروشة وتقدر تعيش فيها من النهاردة. وبيكون الجد والجدة في الوقت ده واقفين يراقبوها من بعيد وهم مبسوطين انها مبسوطة. وعند تشاو جوزها لما بيعرف بخصوص اللي حصل معاها بيكون هيتقهر من صدمته، فبتقول له سوزي انه اكيد كذب وان مفيش حد عاقل يكسب حد فيلا تساوي مليارات. وبتعرفه ان عندها فيلا في نفس الحي ده، وبكره الشركه المالكه للحي ده عاملين حفله ترحيب بالعميل اللي اشترى اغلى فيلا من عندهم، فهتاخده يحضرها. ولما جوليا بتوصل للفيلا، جدتها اللي بتكون عايزه تقرب منها من غير ما تعرفها هويتها بتروح تمثل انها ست على قدها، وبتقعد تتحايل عليها تشغلها عندها في البيت. ولما بتقول لها انها مش هتقدر لان ما حالتهاش حاجه تدفعها لها، بتقول لها انها مش عايزه منها حاجه اكتر من مكان تعيش فيه، وبتستعطفها بان جوزها الندل طلقها وما بقاش عندها مكان تروحه. وطبعا جوليا بتكون مجربة الإحساس ده فبتصعب عليها وبتوافق. ولما بتدخل الفيلا بتتفاجئ بلبس كتير وشنط ومجوهرات من ماركات عالمية، فاللحظة كده بتحس إن في حاجة غلط، لكن الجدة بتلحق الدنيا وبتقول لها إن الشركة اللي كسبتها الفيلا بتاع ناس أغنياء جدا، فالحاجات دي بالنسبة لهم ولا حاجة. وتاني يوم في الحفلة اللي الشركة عاملاها لها، جوليا بتتقابل مع تشاو وسوزي وبيقفوا يرخموا عليها وهم فاكرينها داخلة من غير ما الأمن ياخدوا بالهم. ولما بتقول لهم إنها معزومة زيها زيهم وإنها صاحبة أغلى فيلا في الحي، بيستهزئوا بكلامها وبيقولوا لها إنها لو قعدت العمر كله تشتغل مش هتقدر تجمع 1% من تمنها. وهنا تشاو بيقول للمعازيم إنها طليقته اللي ما حالتهاش حاجة خالص، لكن مش عايزة تسيبه في حاله فرايحة وراه في كل حتة، ودلوقتي جاية الحفلة تمثل عليهم الثراء، فما بيصدقوا هما كمان وبيقعدوا يلقحوا عليها. وبتشوف جدتها ده فبتتصل بجدها وبتقول له يجي بسرعة علشان يتدخل ويدافع عنها. وبيكون تشاو وسوزي لسه مكملين في رخامتهم عليها، وعلشان الثقة واخدها قوي لأن مش هي صاحبة الفيلا بيقولوا لها إن أوضة الاحتفال مقفولة، والمفروض البطاقة اللي هيفتحوها بيها مع صاحبة الفيلا، فلو هي فعلا تفتحها. ولأنها ما تعرفش حاجة عن موضوع البطاقة ده ما بتعرفش تعمل إيه، فجدتها بتقرر تدخل وبتيجي تقول لهم إن البطاقة معاها، لكن مع ذلك ما بيصدقوش وبيقعدوا يلقحوا عليها بالكلام. وتشاو بيزودها سيكة فمن غير تردد بتضربه بالقلم قدام اللي موجودين. ولما بتجرب تفتح الباب ما بتفتحش من اول مرة، وده لانها اتلخبطت في البطايق. ولما بتطلع البطاقة الصح وبتحاول تفتحه من تاني، سوزي بتاخدها وبترميها على الارض وبتقف ترخم عليها، فعلشان جوليا تلم الدنيا بتقرر تاخدها وتمشي، لكن تشاو بيرفض وبيكون عايزها تعتذر له هو والمعازيم. وفي نفس اللحظة دي هي بتتشنكل وبتكون هتقع،
لكن بتسند بايديها على الشاشة المخصصة لفتح الباب، واول ما الاسورة اللي في ايدها بتلمس الشاشة الباب بيتفتح، وهنا كل اللي موجودين بيعرفوا انها صاحبة الفيلا فعلا. ومع ان حارس الامن بيهدد تشاو وسوزي بانهم لو ما احترموش نفسهم هيضطر يطردهم، لكن ده ولا بيفرق لهم، وبيستمروا في رخامتهم على جوليا وجدتها اللي ما بيكونوش عارفين هويتها الحقيقية. وبيلاقح تشاو على جوليا اول ما بتمسك منيو الاكل بانها مش هتفهم فيه حاجة لانه كله بالانجليزي، وهي مجرد واحدة جاهلة مش مكملة تعليمها. وبيكون جدها متابع كل ده وهو جاي في الطريق عن طريق الكاميرات بتاع المراقبة، فبيخلي المسؤول يبدل كل المنيوهات للغة الصينية علشان تقدر تطلب اللي هي عايزاه. ومع ذلك برضه مش بتسلم من تشاو وسوزي اللي بيقعدوا يستهزئوا بيها وبيقولوا ان محلتهاش حاجة علشان تاكل في مكان غالي زي ده. وهنا جدتها خلاص بتجيب اخرها منهم، فبتقول لهم مين قال ان مش معاها، وبتخرج الفيزا بتاعتها علشان تحاسب لها، لكن من سوء الحظ بتطلع ما فيهاش فلوس، وده بيخلي اللي موجودين يقعدوا يحفلوا عليها هي وجوليا. ولما بتطلع بطاقة تانية وبيطلع فيها ملايين بيتصدموا كلهم، ومن كتر ما تشاو رافض يتقبل انها غنية بيتهمها هي وسوزي بانها اكيد سرقاها، لان البطاقة دي مفيش منها غير نسخة واحدة موجودة مع اغنى راجل في المدينة. وبيتهموا جوليا بان اكيد هي اللي زقتها تعمل كده. ولما الجدة بتقول لهم ان في كاميرات مراقبة في المكان بتسجل كل اللي بيحصل ده وانها تقضيهم بتهمة التشهير، لكن ولا بيفرق لهم في حاجة. وفي اللحظة دي جد جوليا بيدخل المكان مع الحرس بتوعه، ولما سوزي بتحاول تلعب عليه علشان يطرد جوليا وبتقول له انها سرقت البطاقة بتاعته، فبيقول لها وحتى لو حصل فعلا فانت مالك. ولما بيلاقي تشاو بيتكلم عن الجدة بشكل مش كويس بينزل على وشه بالقلم قدام كل اللي موجودين، وبيقول له يعتذر لها حالا، وما بيكونش عايز حد يعرف هويته الحقيقية. فبيقول انه رئيس خدم عيلة السيد سونج، وان السيد سونج هو اللي بعته علشان يساعد جوليا، والبطاقة اللي مع الجدة هم اللي ادوها لها توصلها لجوليا لانها كسبتها مع الفيلا. وهنا تشاو بيكون هيموت من قهرته على العز اللي بقت هي فيه بعد انفصالها عنه، وبتاخده الجرأة انه بيقول انه يستاهل جزء من اللي اخدته لانه ياما استحملها ايام ما كانوا متجوزين. ولما الجدة بتقول له في احلامك وان واحد زيه خسارة تحسبه راجل في حياتها، فبيقول لها ان هي اللي خسارة، وبيقعد يلقح بالكلام هو وسوزي لحد ما هي والجد بيقوموا ضاربينهم هما الاتنين بالقلم، وبيقولوا لهم ان الف مين يتمناها، وهيثبتوا لهم ده. ومفيش كام دقيقة وبيدخل 3 شباب للقاعة، وهم كانج ويان وجاك. كانج ده ممثل مشهور جدا، ويان مغني، وجاك كاتب مشهور هو كمان. وهنا سوزي بتقول انهم اكيد جايين علشانها، وبتاخدها الثقة وبتروح ترمي نفسها عليهم، لكن ولا بيعبروها، والتلاتة بيركعوا على الارض وبيعرضوا على جوليا الجواز. ولانها اصلا كان طالع عينها في جوازتها من تشاو، فهي لا كانت متابعة لاغاني ولا مسلسلات ولا حتى تعرف مين دول اصلا، فبتقوم رفضهم هما التلاتة. ولما بتعرف انهم تبع الجدة وبتسألها هي تعرف ناس غنية كده منين، فبتحاور عليها بانهم كانوا جيرانها وكده، فقالت لهم يجولها علشان يحرقوا دم تشاو وسوزي. فبتطمن وبتقول لها انها كانت هتفتكر انها سرية، بس بعدين قالت لو كانت سرية ما كانتش جت سكنت معاها بعد ما اتطلقت من جوزها. واول ما كانج ويان وجاك بيسمعوا الكلام ده بيتصدموا لانهم عارفين هوية الجدة الحقيقية وفاكرين الكلام ده بجد وما يعرفوش انها بتمثل، وبيكونوا لسه هيسألوها ايه اللي حصل خلاها تتطلق. فتشاو بيلقح بالكلام فيان بيضربه، ومع ذلك ما بيحرمش وبيقول ان جوليا ماشية ماشي مش كويس، وانها كانت بتخونه مع بدل الواحد 3 وعلشان كده انفصل عنها. فهنا كانج بيقوم ضربه هو كمان، وبيكون جاك هيكمل عليه، لكن لما بيلاقيه خايف وكاشش في نفسه كده بيقول خسارة تعب نفسي مع واحد زيه. وفي نفس الوقت ده يان بيقدم لجوليا سلسلة ألماس هدية مفيش منها غير قطعة واحدة في العالم كله. فمن هنا المنافسة بتبدأ، وبيقوم كانج ومقدم لها بوكيه ورد وبيكون زرعه بنفسه، وفي النهاية جاك بيغطي عليهم بدبوس شعر أثري. وفي اللحظة دي بتدخل بنت اسمها سيا تدور على جوليا، وبتكون جاية تتخانق فيها لأن سوزي اتصلت قالت لها إن الجدة بتقول إن هان اللي هي حاطة في دماغها إنه هيتجوزها هيتجوز جوليا. وفي الوقت ده الجد والجدة بيكونوا بره فما بيعرفوش يدافعوا عنها. ولما كانج بيعرف اللي هي جاية علشانه بيقول لها ما تقلقش جوليا هتتجوزه هو، لكن يان الكلام ده ما بيعجبوش، فبيقول له بناء على ايه بيقول انها هتتجوزه، ما يمكن تختاره هو. وبيقعدوا يرخموا على بعض لحد ما تشاو بيقول لهم ما يغركمش لبسها الحلو وشكلها اللي يقول انها بنت ناس وكده، لان ايام ما كنت متجوزها كان شكلها يسد النفس، ده غير انها مش مكمله تعليمها وكل يومين 3 تشتغل في شغلانه جديده، مره عامله نظافه ومره خدامه في البيوت. وبيكون معتقد ان بكلامه ده هيكرههم فيها، لكن ولا بيفرق لهم. وبترد هي عليه بانه ما ينساش ان اللي مش مكمله تعليمها دي واللي كانت بتشتغل شغلانات مش عاجباه كانت بتشتغل علشان تصرف عليه ايام ما كان محلتوش حاجه، وانه لولاها ما كانش زمانه فاتح شركه وماشي بيتباهى بيها.
ولما سيا بتقول لها تفكها من الكلام ده وبتتهمها انها سرقه الفيلا والفيزا، فهان اللي بتعمل كل ده علشانه بيدخل مع الحرس بتوعه بيهزقها وبيعلن قدام كل اللي موجودين ان جوليا خطيبته، في حين ان جوليا اصلا بتكون واقفه مش فاهمه حاجه ولا عارفه مين ده ولا بيقول كده بناء على ايه، لكن مبسوطه بان في حد بيدافع عنها. ومن كلامه مع سيا بنعرف ان الجد والجده متبنيين سيا وكانوا بيعاملوها على انها حفيدتهم، وبناء على انهم ما كانوش يعرفوا انهم هيلاقوا حفيدتهم فهم كانوا هيخطبوها لهان، لان في اتفاق قديم مع جده بانه هيتجوز من حفيدتهم. وبما ان حفيدتهم الحقيقيه رجعت وهو عرف ده قرر تكون هي خطيبته، لانه اصلا ما بيطقش سيا ولا عمره حبها. وفي الوقت الحالي بيخلي الحرس يطردوا تشاو وسوزي وبيهدد سيا بانها لو قررت اللي حصل النهارده مره تانية هتشوف منه رد فعل مش هيعجبها، وبياخد جوليا وبيمشي. وبتكون الجد والجده في الوقت ده قاعدين يتفرجوا على اللي بيحصل عن طريق كاميرات المراقبه، وبيكونوا مبسوطين من تصرف هان وشايفين انه هيكون الزوج المناسب لجوليا. وهنا بيقعدوا يخططوا لانهم فيما بعد يعملوا حفله كبيره يعلنوا فيها انها حفيدتهم وبالمره تكون حفله خطوبتهم، بينما هم اصلا في الوقت ده بيروحوا يتجوزوا. واي نعم جوليا ما بتكونش تعرفه لكنها بتكون حاسه انه شخص يعتمد عليه، فبتكون مبسوطه جدا، وبيكون هو كمان مبسوط لانهم كانوا اصدقاء طفوله اصلا، على عكس والدته اللي بتكون متضايقه فبتتصل تهزقه لانها ما تعرفش هويتها لسه. ده غير ان السيا بتكون شغاله زن على دماغها ومفهماها انها معاها علشان فلوس ومش اكتر. ولما جوليا بترجع البيت والجده بتعرف منها بخصوص الحوار ده بتقول لها انها هتروح تتكلم هي معاها، لكنها بترفض وبتقول لها مفيش داعي لده وان هي وهان من طبقات بعيده جدا عن بعض، فطبيعي تكون رد فعل والدته كده، وبتكون شايفه ان هان كتير عليها. لكن الجده بيكون ليها راي تاني وبتقول لها ان هو واهله المفروض يكونوا ممتنين لان هي هتكون معاه. ولما بتعرف انها عايزه تدور على شغل بتقول لها تقدم في الشركه بتاعه العيله من غير ما تعرفها طبعا الحقيقه، وبتكون هي رافضه لانها شايفه ان استحاله تتقبل وهي مش مكمله تعليمها، لكن بتشجعها وبتقول لها تجرب مش هتخسر حاجه، وبتقوم مقدمه لها بنفسها وهم لسه قاعدين في مكانهم. واول ما بتقوم بتتصل على جدها فبيخلي مساعده يتصل يقول لها انها اتعينت خلاص، وهنا من فرحتها بتجري على الجده وبتعرفها. وتاني يوم المساعد بيروح لمدير قسم التسويق وبيقول له يعينها كمساعده ليه، ولما بيقول له انها ما عندهاش خبره ولا حتى سي في قوي يخليها تاخد منصب زي ده، فبيقول له يسمع الكلام وهو ساكت بدل ما يترفض هو، وبيعرفه انها زوجة هان وحفيدة رئيس الشركه، لكن الكلام ده ما ينفعش حد يعرفه. فهنا بيخاف على نفسه واول ما بتوصل بيخرج يستقبلها بكل احترام، وبعد ما بيعرفها بنفسه بياخدها على مكتبها وبيقول لها انها لو مش حباه يقدر يغيره لها مفيش مشكله، وان مفيش داعي تتعب نفسها في الشغل وتقدر تعمل اي حاجه هي حباها. واليوم كله كل ما يلاقي واحدة من زمايلها عايزة تدبسها في شغل يقوم واخده هو بحجة انه فاضي وعايز يشغل نفسه، ولما 2 موظفين من اللي هم عارفينها شخصيا بيتنمروا عليها بيهزقهم كلهم، لكن علشان مش عارفين اللي فيها مش بيسكتوا وبيحاولوا يقنعوا انها ما تستاهلش تكون مساعدة ليه لانها واحدة جاهلة ما تفهمش اي حاجة في اي حاجة، وبيتهموها انها سرقة اللبس والشنطة بتاعتها لانهم غاليين جدا وهي مفلسة فازاي هتشتريهم. وسيا بتيجي الشركة وبتشوف الحفلة اللي معمول عليها فبتقف تلاقيها هي كمان، وهنا المدير ما بيكونش عارف يقف في صف مين، لان حتى لو سيا كانت حفيدة بالتبني فهي ليها واسطة برضه وممكن تطرده، وعلشان يخلص من الحوار ده بيبعت رسالة للمساعد باللي بيحصل، لكن هي بتكون عايزة تنتقم من جوليا علشان شايفة انها اخدت منها هان، فبتقول لها من النهاردة هتكون المساعدة بتاعتها، وبتخلي باقي الموظفين يزهقوها اليوم كله شغل وطلبات. ومش بتكتفي بكده، دي بتقرر تلبسها مصيبة علشان تطرد، ومن حسن الحظ مساعد الجد بيسمعها وهي بتخطط مع فيفي، ودي بتكون واحدة من الموظفين، فبيصورهم فيديو وبيبعتوا للجد والجدة. فهنا بيدركوا انهم كانوا بيربوا في تعبانة، وده لانهم بيعرفوا انها فوق كل اللي بتعمله ده عايزة تستولي على ممتلكاتهم وهم لسه عايشين. المهم ان المدير على قد ما يقدر بيحاول يقلل ضغط الشغل على جوليا، فبيقول لها اي حد يجيب لها حاجه تشتغلها ترفض، وبيشغل لها لعب وبيقول لها تقعد تلعب وما تهتمش باي حاجه. وديفيد بيشوف ده، وده بيكون واحد من الموظفين اللي كانوا بيرخموا عليها، فبيقول ان اكيد في حاجه بينهم وعلشان كده المدير بيعملها بالشكل ده، وبيقوم يصور لهم فيديو وهم قاعدين مع بعض وبيروح بعته لمراته. فما فيش كام دقيقة وبتيجي تضرب جوليا بالقلم في نص الشركة، ولما بتسألها عملت ايه بتقول لها انها بس خطفت رجالة وعايزة تخطف جوزها منها، وبتكون هتكب عليها مية لكن جوزها بيقف قصادها، ففي النهاية بيتهزق هو كمان. ولما جوليا بتحاول توضح لها انها فاهمة غلط مش بتديلها فرصة تتكلم، وبتنزل على وشها تاني بالقلم.
وهنا فيفي بتيجي وبتسخنها عليها وبتقول لها ان جوزها لسه مطلقها بسبب الخيانة، وبتكمل لها سيا وبتقول انها سرقت خطيبها منها هي كمان. والكلام ده ما بيعجبش المدير، فبيحذرهم ان بلاش لانها شخصية مهمة وممكن في الاخر يزعلوا كلهم. وزي ما هما بيستغربوا من كلامه ده، هي كمان بتستغرب وبتقول لنفسها هكون مهمة في ايه ولا لمين، وبتكون هتتضرب من تاني فبتقرر تخلع. وفي الوقت ده بتخبط في هان، ولما بيعرف بخصوص اللي بيحصل وبيسأل مرات المدير بناء على ايه بتتهمها بالاتهامات دي، فبتقول له ان ديفيد اللي قال لها. وهنا ديفيد بيكون هيخلع، لكن جوزها بيجيبه من قفاه وبيقول له من النهارده ملوش شغل في الشركه. لكن الكلام ده ما بيعجبش سيا، وبتكون شايفه ان لو حد اللي المفروض يمشي فهتكون جوليا لانها واحده مش متعلمه، وبتتهمها انها اتعينت واسطه. وبيطلع انها بمساعدة فيفي خلتها وقعت على عقد شغل بملايين، وبسبب التوقيع ده حصل خسائر كبيرة لكذا شركة من المتعاونين معاهم. ولما بتقول ان فيفي اوهمتها انه عقد عادي وقالت لها مفيش داعي تراجعه، لكن بتقول عليها كدابة وبتستمر في التلقيح عليها بالكلام. وفي النهاية بتقول ان بناء على اللي عملته ده هتتسجن، وبتضغط على هان بانه ازاي يقبل يكون مع واحدة رد سجون، وانه لازم يلغي جوازه منها ويتجوزها هي زي ما كان اهاليهم مخططين. وهنا جوليا بتتفاجئ لانها ما كانتش تعرف ان في اتفاقية خطوبة ما بينهم، ولما بتسأله ليه ما قالهاش فبيقول لها ان الموضوع معقد شوية وهتعرف في الوقت المناسب. وفي الوقت ده الجد بيدخل يهزر معاها، واول ما سيا بتشوف ده بتتهمها انها بتحاول تلعب عليه علشان تقلبه في فلوسه. وفي اللحظة دي بتتفاجئ انه بينزل على وشها بالقلم، ولما بتسأله ليه عمل كده بيقول لها انه عمل كده لانها قليلة رباية، وانه خسارة فيها التعليم اللي علمه لها والمصاريف اللي صرفها عليها، وانه لو كان يعرف انها هتكون بالقذارة دي ما كانش اتبناها ابدا. ومع ذلك بتكون رافضة تستسلم برضه، فبتقول ان جوليا تستاهل وانها تسببت في خسارة كبيرة للشركة. فهنا المساعد بيرد بالنيابة عنه وبيقول لها بجانب ان احنا كنا عارفين ان انت كنت متعمدة تلبسيها المصيبة، فالمصيبة دي ما حصلتش لان بدلت العقد اللي هي وقعت عليه بعقد تاني. ولما بيلاقي انها هتحاول تخرج نفسها من الورطة دي بانها بتدبسها في فيفي، فبيطلع لهم الفيديو اللي بيثبت انهم متعاونين سوا. ففي اللحظة دي بتعرف انها راحت في داهية خلاص، وبتفضل تتحايل عليه سامحها لكن ولا بيعبرها، وبيقولها تستحمل نتيجة غلطاتها لان الظاهر كده دلعها زيادة عن اللزوم. وبيسلمها للشرطة بعد ما بيعلن انه ليه حفيدته الحقيقية وهيعمل حفلة ترحيب بيها بعد 3 ايام. وبتكون جوليا واقفة مبسوطة له بالخبر ده وهي ما تعرفش اللي فيها، بينما هان بيكون واقف يضحك عليها بانهم في عالم وهي في عالم تاني خالص ومش دريانة بكل الحوارات اللي بتحصل. ولما بيروحوا البيت بيقعد يلمح لها انه معجب بيها، ومع ان هي كمان نفس الوضع لكن بتتقل عليه وما بتقولوش اي حاجة. وتاني يوم بياخدها يشتري لها لبس كتير، ولما بتقوله ليه كل ده فبيقول لها لان من النهاردة كل حفلة هيروحها رجليها هتكون على رجله. وفي الوقت ده بيجيله اتصال فبيديلها الفيزا علشان تحاسب، وبيطلع يرد بره. وبتشوفها والدته صدفة فبتروح تلاقي عليها بالكلام، وبتكون معتقدة انها طمعانة في فلوسه زي ما سيا لعبت في دماغها. فلما بتشوف الفيزا بتاعته معاها بتتهمها انها سرقتها، ولما هي بتقول لها انها ظلمها وان هو اللي اداها لها ما بتصدقش، لحد ما هو شخصيا بيجي وبيقول لها ده. ومع ذلك مش بتسكت برضه، وبعد ما كانت بتهزق جوليا بس بتهزقه هو كمان، وخصوصا لما بتعرف انها كانت متجوزة قبله. واخر ما بيزهق وبيلاقي ان شكلها كده هتطول في حواراتها دي بيلمح لها من بعيد لبعيد ان جوليا حفيدة السيد سونج. فهنا بقى بتاخدها بالاحضان وبتقول لها تنسى كل الكلام اللي قالته ده، ومن النهارده ما تناديهاش غير بماما. وبعد 3 ايام في الحفلة اللي الجد عاملها، لما جوليا بتقف تستنى هان لحد ما يركن العربية علشان يدخلوا سوا، فبتيجي بنت اسمها سيول مع جيا وجوزها، وبيرخموا عليها وبيقولوا بان واحدة من مستواها ده اكيد مش معزومة على حفلة كبيرة زي دي. وبتكون دعوة الحفلة بتتأكد عن طريق بصمة الإيد، فبتقول جوليا ما تكسفش نفسها وتمشي أحسن، لكن هان بيكون ليه رأي تاني فبيفضل وراها لحد ما بتجرب. وفي النهاية الباب بيتفتح فعلا، وأول ما بتدخل أجداد كانج وجاك ويان اللي بيكونوا أصحاب جدها بييجوا يسلموا عليها من غير ما يعرفوها أي حاجة، وبيقولوا لها ال3 في صوت واحد إن في أي وقت هان يزعلها تطلق منه وتيجي تختار أي واحد من أحفادهم وهم هيجوزوه لها فورا. وبتكون الحفلة هيتم فيها مزاد برضه، فبيقول لها تختار أي حاجة تعجبها قبل المزاد ما يبدأ، وبتعجبها هدية. فهنا بتسيب كل حاجة في المكان وبتختار مزهرية ورد. ولما سيول وجياو بيشوفوا ده بيقفوا يتريقوا عليها وبيقولوا لها إنها ما بتفهمش حاجة في التحف، وإن المزهرية اللي اختارتها دي ولا تسوى حاجة. لكن في الآخر بيجيبوا لنفسهم التهزيء من الأجداد ال3، وبتطلع إنها مزهرية غالية جدا. فمن هنا جياو بيقول إنه لازم يشتريها، وبيفضل وراها لحد ما بياخدها ب5 مليون،
لكن هنا بنكتشف انهم كانوا عاملين تمثيلية عليها وانها مزهرية عادية ما تسواش حاجة فعلا. ولما والده بيعرف انه اشتراها وبيعرف السعر اللي هو دفعه فيها بيهزقه بعد ما بيضربه بالقلم، وبيقول له ما يورهوش وشه تاني لان بسببه العيلة هتفلس. وعند تشاو بيروح الحفلة وهو مخطط يوقع حفيدة الرئيس في حبه علشان تشبرق عليه من فلوس عيلتها. ولما بيشوف جوليا ما بيضيعش الفرصة وبيقف يشاكل فيها، وبيجي والد جياو هو كمان يرخم علشان ياخد منها ال5 مليون لانه عارف ان الاجداد التلاتة ادهم لها، وبيكون هو كمان عنده امل ان ابنه يوقع حفيدة الرئيس سونج في حبه وكل حاجة تكون ليهم هما. وفي الوقت ده بتيجي الجدة وبتضربه علشان يحترم نفسه وما بيكونش عارف هويتها فبيغلط فيها. وهنا المساعد بيجي يهزقه هو وابنه وتشاو وبيطردهم، لكن مع ذلك جياو وتشاو مش بيستسلموا فبيتنكروا في لبس بنات وبيدخلوا يدوروا على الحفيدة علشان كل واحد منهم يحاول يوقعها في حبه. وفي النهاية بيتقفشوا وبيتصدموا لما جده جوليا بيعلن انها حفيدته، ومن قهرتهم بيكونوا هيموتوا فيها ورافضين يصدقوا. وبعد ما بيدركوا انهم رايحين في داهية خلاص بيرجعوا يعتذروا منها على قلة ذوقهم معاها. وبيكون تشاو هيموت وتطلق من هان وترجع له من تاني، فبتقول له ينسى وبتخلي الامن يطردوهم علشان ترد لهم اللي عملوه فيها. وفي النهاية بتعيش حياة سعيدة مع عائلتها. وبكده بيكون خلص مسلسلنا. انا محمد عبد الله. لو عجبكم المسلسل ما تنسوش تصلوا على النبي وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. سلام.